بوب تضامن عم يحاولوا يروقوا اللعبة، الحكمة أسرع بكتير، كانوا عم يلعبوا أول المباراة. الحكمة أسرع بكتير والتضامن ما عم يقدر يخرق مزبوط دفاع الحكمة. إلي صفير، إلي نصر تحت السلة، إلي نصر ما بيحط، كمان بيرجع بياخذ ال offensive rebound وبيرجع بيطلع وبيحط. فاول من توني الزغبي و basket in لإلي نصر. تاني فاول على توني زغبي. إلي ما بيحط، طابة لمصطفى حكمة. مشنتف، مشنتف بالسلة، إلي مشنتف. بعده فرق 9 نقط للحكمة. بيجي نصر، موسى لبوب، غلط من موسى، واطي قدام مصطفى. عبدو شديق لمصطفى، basket in مصطفى، basket لمصطفى مع فول من روجيه نصر. ابو شي مصطفى عبد السلام بيرجع بيقف. مارك ازح بفوت بيرجع محله، محل روجيه نصر، محل موسى، موسى عفوا. برا السلة. مارك أزح، مارك بوب من برا، بوب، بوب من جديد، basket، فول على بوب و basket، فول على عبدو شديق، pushing عم بيقول الحكم، عبدو عم يعترض. عبدو شديق ثالث خطأ على عبدو شديق. كمان 3 نقط لبوب، يعني 12 نقطة وهي 13. ألن، ألن بيقطع، ألن، مصطفى، مصطفى ما بيحط، فول، فول من بوب على مصطفى. هيدا أول خطأ على بوب. مصطفى بحط أول شوط، 10 نقط لمصطفى عبد السلام. كمان مصطفى 2 من 2، 11 نقطة لمصطفى. فريق الخطيب راح يفوت عند الحكمة. روجيه نصر، الي نصر بيقطع block shot، block shot بيحسبها الحكم، block shot، block shot على الي نصر. مارك، الي صفير، الي نصر، الي نصر من جديد، الي بيبرم ما بيحط، مدعوم كتير بشوط. تضامن مش عم مشوا خطة مزبوط. الحكمة أفضل بهالشوط الأول. بكمل بالسلة ألن، عالي كتير بيطلع بوبي ألن. مرة تانية عم نشوف block shot من مصطفى على إلي نصر. block shot ما شفنا مزبوط إذا كانت فوق السلة ولا تحت السلة الطابة. إلي صفير، روجيه، إلي نصر، إلي ما بحط كمان، مشنطف، مشان طف بيكمل الملعب كله، بيعطي ألن، ألن بحط بالسلة، و time out للتضامن. الحكمة عم يلعب بطريقة ممتازة، الحكمة عم يلعب بطريقة ممتازة. التضامن بعده عم يبرم، عم يبرم الطابة بدون أي نتيجة. تقدم 41-27، يعني 14 نقطة للحكمة على التضامن. أو ثالث تبديل عفوا، بعد ما فات توني الزغبي محل إلي فواز، وكمان فات فادي الخطيب، وفات أيمن نجار. مارك موسى، باتريك سيبا، باتريك مع فادي الخطيب، فاول من فادي الخطيب على باتريك سيبا. سلة لباتريك سيبا. اثنين كمان، باتريك سيبا 2 من 2. ألن، ألن بيترك طابة ورا منه ألن. أيمن نجار، موسى، طابة لباتريك سيبا. روجيه نصر لبوب، مقطوعة بترجع لباتريك سيبا. اوه ballon chasseur، ballon chasseur باتريك سيبا. طابة ما بيهديها بوب، ترجع للحكمة. ألن، شانتاف، شانتاف، اوه بين ثلاثة، بين ثلاثة إلي مشنطف بحط. لاعب ممتاز ممتاز إلي مشنطف بالفعل، يلي بيشوفه ما بيقول ابدا صار له فترة طويلة ما لعب basketball. باتريك سيبا، روجيه نصر لوحده عن 3 نقط، ما بحط كمان. rebound لأيمن نجار. روجيه اليوم مش موفق ابدا عن 3 نقط ولا سلة بعد عن 3 نقط من 4 أو 5. ألن لفادي الخطيب لوحده، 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 عم يتصوروا لاعبين تضامن. فرق عم يطلع 16 نقطة للحكمة على التضامن. مارك أزح، بوب، بوب ما بحط، فول، فول من أيمن، أيمن نجار على إبراهيم تات. أول خطأ على أيمن. 45-29، فرق كبير. فاتوا الحكمة المباراة وبلشوا يلعبوا بطريقة مزبوطة على ملعبهم هون بالكهرباء، وباقي التضامن عم يلحق score، وباقي بوب ما عم بحط 2 من 2. لاعبين تضامن صار مضيعين 8 نقط تقريبا عن free throws. 1 من 2 لبوب. 15 نقطة للحكمة على التضامن، باقي دقيقتين و24 ثانية من الشوط الأول. ألن، ألن بيطلع ما بحط ألن، rebound لبوب. مارك أزح، مارك، طابة out، طابة out. إلي مشنطف بيقطعها من قدام مارك أزح للتضامن.